السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. النهاردة هنعمل مع بعض محشي كرنب مصري في حلة نينجا فودي ماكس. يلا بينا نبتدي. أول حاجة عايزين نسلق الكرنبة الجميلة بتاعتنا. الأفضل إنها تتسلق وهي متفصصة ورق، لكن أوقات بيبقى صعب نفصل الورق عن بعضه بسهولة، وبيبقى متداخل ويتكسر مننا. ففي الحالة دي نقورها من النص بالشكل ده ونحطها على الشبكة مع 500 ملي مية لمدة 5 دقايق على خاصية ستيم من مود رقم 3. زي ما شايفين كده دلوقتي نقدر نفصصها بسهولة. اللي عملناه ده كان مجرد تسهيل تفصيصها، لكن لا يغني عن مرحلة السلق. نبتدي نفصص الكرومبة، هنلاحظ ان اول كام ورقة كأنهم مسلوقين، وبعد كده الورق اللي جوه ابيض وني. ممكن ما نسلقش اول كام ورقة ونكتفي بيهم كده لو بنحب الكرومب يكون بيمضغ شوية. بنقطع الورقة بالشكل ده، بنشيل العرق التخين اللي في النص ونحاول نقطع الورقة بطريقة متساوية قدر الامكان، بحيث نقدر نلفها زي كده مثلا. بعد ما قطعناها عايزين نسلقها، بس الحقيقة احنا هنبخرها، يعني هنحطها على الشبكة والمية تحت، ونستخدم خاصية الضغط العالي من مود رقم 1 لمدة 5 دقايق مع كويك ريليز و500 ملي مية في الحلة. الطريقة دي هتخلي الورق يحتفظ بقيمته الغذائية وطعمه المسكر الجميل. زي ما شايفين كده الورق بقى رائع جدا، وبالنسبة لي مظبوط 100، لأن أنا بحبه مستوي كويس مش مقرمش. لو بتحبيه مقرمش شوية قللي الضغط دقيقة أو 2. نبتدي بقى نلف المحشي. عندنا الخلطة الجميلة بتاعتنا اللي جهزناها قبل كده، هتلاقوا طريقتها على القناة وكذلك هتظهر في نهاية الفيديو ده. نفرد الورقة على ايدنا بحيث الجزء الخشن يكون لفوق، ونحط الرز في شكل خط كده، ونبتدي نلف بإيد وبالتانية بنضغط على اللف عشان المحشي ما يفكش أثناء التسوية. يعني ضغطة خفيفة كده، مش عايزينه ملفوف جامد قوي برضو عشان يدي مساحة للرز ينفش ويستوي. ونرص المحشي في الحلة ونحاول ان اخر صف ارتفاعه يكون متساوي عشان نقدر نظبط الشوربة صح. لو حابين تضيفوا طبقة من الورق الفاضي في الأرضية وبعدين نرص المحشي فوقها أوكي، لكن أنا برص مباشرة لأن بحب طعم المحشي الملسوع شوية، وبتعمد ألسعه سنة صغيرة بيبقى لذيذ جدا. بعد ما خلصنا رص المحشي نضيف شوية من بقايا الورق على الوش عشان يحبسوا البخار ويخلوا الصف اللي فوق خالص يستوي كويس بنفس درجة الصف اللي تحت. نظبط ملح الشوربة بتاعتنا بحيث تكون ملحة زيادة عن الطعم اللي بنحبه في الأكل. هنا أنا استخدمت شوربة لحمة ضاني ممتازة، هتلاقوا طريقة تحضيرها من اللحمة المسلوقة برضو على القناة وهتظهر في نهاية الفيديو. هنضيف شوربة لحد نص الصف الأول، يعني الصف الأول يكون باين من الشوربة مش مغمور. نشغل خاصية سير أو سوتيه على أعلى حرارة ونسيبها لحد ما تغلي كويس جدا، بتاخد من 3 ل5 دقايق. نغطي الحلة ونشغل هاي بريشر من مود 1 ونظبط 5 دقايق مع ناتشورال ريليز اللي غالبا بياخد من 15 ل 20 دقيقة، وبيكون كافي جدا ان الرز يستوي حلو قوي. وده بالنسبة لي كان ألذ وأطعم محشي كرنب أكلته هنا، مستوي على الشعرة وطعم الكرنب فريش ومسكر. أنصحكم تجربوه وهتدعولي إن شاء الله. بألف هنا على قلوبكم.